سمعتوا بالكيتوجينيك دايت. الا ما تعرفوش كيتوجينيك دايت هو ان ريجيم ولا حميه غذائيه اللي تكون فيها عاليه الدهون وقليله الكربوهيدرات. الكربوهيدرات شنو ماكم تعرفوا؟ الحوايج المسكاكر، العجين، الخبز، مقارونه وما الى ذلك. والكيتوجينيك دايت اصبح مشهور بزاف هاد الاعوام الاخيره على خاطر il a été considéré comme une petite solution pour les enfants اللي عندهم l'épilepsie. donc كانوا يديروا لهم هاد لو ريجيم. donc en plus كاع لي بينيفيس تاع الكيتو دايت كاين دوطخ بينيفيس اللي هي ينقص لك من التريغليسيريد، يزيد لك من الاتش دي ال، ينقص لك من ال دي ال اللي ماشي مليح، ينقص من الشحمه ابدومينال هذيك تاع الكرش هذيك اللي ماشي مليحه للجسم، ينقص من ريزيستانس على الانسولين وما الى ذلك من الفوائد. وثاني كيستعملوه الناس اللي يعانيوا من الالزهايمر وثاني باركنسون. sauf que هاد le régime alimentaire le régime alimentaire هدايا عنده دي كونديسيون و apparemment il n'est pas مليح، موش مليح لكاع الغاشي، وراح في هذه الحلقه راح تعرفوا علاه. بالرغم من كامل الفوائد نتاع الكيتو دايت اللي قلتهم قبيله، الى انه الدراسات العلميه ولا لا ليتيراتور سيانتيفيك خرجت واحد المعلومات جديده على لو فات بلي الكيتو ما يخرجش على كاع الناس، وهذا راجع الى لا جينيتيك نتاعهم وبالخصوص الابو او جينوتايب. واش معناتها الابو او جينوتايب؟ معناتها في لي جين تاعهم الابو او كان بزاف انواع، كاين 3 انواع فات، كان الابو او 2، كان ابو او 3، كان الابو او 4. الابو او 2 هما الناس يخرج عليهم لو كارب هاي فات مع الدهون المشبعه. الابو او 3 يخرج ياكلوا شي يحبوا، يعني كو سو مشبعه مونو انساتوريتد فات whatever يخرج عليهم. الابو او 4 هما الناس اللي يخرج عليهم الهاي فات ولكن ماشي الدهون المشبعه، انما يخرج معاهم المونو انساتوريتد فات كيما زيت الزيتون واللو كارب. دونك واش راح نشوفوا كوم كونسيكونس؟ جماعه اللي حاملين لو جين نتاع ابو او 4 هما يكونوا افيكتي بزاف مع الكوليسترول طالع. كي يكون الكوليسترول طالع عندهم حضرهم اكثر من راح تنفعهم. باغ كونطخ الاخرين الابو او 2 باغ اكزومبل ما راحش يكون عندهم هاد لو بروبليم، ويقدر الكيتو دايت يخرج عليهم او كونترير ما يضرهمش وينفعهم او كونترير. دونك قبل ما تبدا هذا الجور دو ريجيم il faut être faire très attention، لازم تكون تعرف هاد المعلومات. مالوغوزمون الجيري ما كاش كيفاش نتيستيو نديروا هاد لي تيست باش نعرفوا واش من ابو عندنا في الكاد عندهم الهي سا اكزيست لي زيتود هذوما سيانتيفيك تلقاوهم لينكد في لا ديسكريبسيون هنا، ضربوا طلع عليهم شوفوهم بارطاجيهم مع اصحابكم و خليوا لي ان كومونتير نقدروا نهضروا على هذا السوجي ونشوفوا واش راكم تخمموا فيه. بون سيتي واش عندي اليوم في هذه لا فيديو، جيسبر استفدتوا منها. الا تعرفوا انسان يدير الكيتو ولي ريزولتا تاعو يخوفوا شويه ماهوش كيما يحب، عطوا هاد لا فيديو ولا وروا له هاد لا فيديو بلي بوتيتر عنده هو حامل لو جين ابو او 4 و كابابل الكيتو دايت يضروا وما ينفعوش. نشوفكم في الفيديو جديد، تهلاو في رواحكم، باي باي.